محمد محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. والعزيزان شب الجمعة، شب مغفرت، شب ولادت باسادت جناب فاطمة الزهراء سلام الله عليها. انشاءاللہ دعائے کمل تلاوت کرو، انشاءاللہ میں دعا کی برکت خدا متعال کے لسان تمام گنہن گزران سن تمام نیک حاجات روا. انشاءاللہ میں دعا کی برکت خدا متعال کے لسان مرحومین حجن گنہن گزران. استغفر الله ربي واتوب إليه. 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 أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك
حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أباعه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأينا حتى تسكنه أرضك تروى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الصلوات اسم خداوند پروردگارا انشالله دعای کمیل پر سوناک عزیز ونکس هسپتال اسمز بیمار انشالله این دعا کی برکت یہ وقت اسمز یہ دعا کی برکت خداوند متعال کر امس مریض است تمام مریضن شفای کامل عطا بر محمد و آل محمد صلوات ما صل علی محمد. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل حساب اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام
اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تعبس الدار اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تصامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأهوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم أعظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لكبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي سري پرای پڑے ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من إثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته اللهم أظم بلاي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي
وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعلي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت علي من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وسوءتي ودوام التفريط وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم لعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، إلهي وربي من لي سربر، إلهي وربي من لي غيرك، إلهي وربي من لي خداوندا چند برای چین سون کنیم سگز بارگاز مزه سگز ویه پروردگارا به حق فاطمة الزهرا سلام الله علیها. پروردگار اسپتان المز بیمار، گرن مز بیمار، مجنظر بیمار، خداوندا یک شب اسمز تمام بیمارن بخش شفا. خداوندا سن تمام گناهان کرگزار. الهی و ربی من لی غیرک، الهی و ربی من لی غیرک. أسأله كشف ضري والنظر في أمري، إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أحظى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحجة علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك، وألزمني حكمك وبلاؤك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مكرا مضعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني،
ولو مفزع لا توجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في ساعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ضعف ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي حبني لابتداء كرمك وصالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي تسلط النار على وجوه خرت لعظمتك الساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جبال سعت إلى أوطان تعبدك طايا وأشارت باستغفارك مذعنة ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك أنك يا كريم يا رب يا كريم يا رب يا كريم يا رب يا كريم بنن بندن تنها تران ایس خدا یس کریم مہربان جیسے بندن پیٹ ہمیش پنن رحمت اس پیٹن سوزان اس منس خدا مندو بحق دعائی کمیل خدا مندو رحمت باران کرتا پروردگارا خدا بندو سنم تمام غنهن کر گزران یا کریم یا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها
وما يجري فيها من المكاره على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما من أذج وأبكي لأليم العذاب وشدته، أملت البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فأبني. يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على هر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين. يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا مستغيثين، يا غياث مستغيثين، يا غياث المستغيث. ऐसु खुदा इस फरियाद करन वाला ने फरियाद चुगोज़ाल परवरदिगार आज हम जिनिस बारगास मज़ बनिन गुनाहगारत खुदावंदा तुझसे गुनाह ज़ानान अगर इम गुनाह आम इंसानन पता लगन तिल करना आश्कार मगर खुदावंदा सुकुदा मेहरबान से बंदन पेट से गुनाह ज़ानान मगर तो तिचु पर्द पोशी करन परवरदिगार एमे करीमी ऊंची वास्त खुदावंदा सनन तमाम गनहन कर गुजरान फरियाद करान दुनिया के मजलूम फलस्तीनी के मजलूम गज़े के मजलूम यमन शाम परवरदिगार
بحق فاطمة الزهراء سلام الله عليها. خداوندا دنی المظلومن ظلم ظالم کرفنا. پروردگار امریکا اسرائیل کرن نیست نابود. پروردگار تمام مظلومن کرفت نصرت کامیابی عطا. سون امام کرن ثانیت ظهور. تمسی دیدار سید کر سانی گناهگار چشم پر نور. یا غیاث المستغیثین یا غیاث المستغیثین یا حبیب قلوب الصادقین ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وضاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤملا لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي. فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك؟ أم كيف تولمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرق لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا؟ أم كيف تزجر زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقتل لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تقلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك كنت مبتدعا وتتولت بالعنان متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من علي أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملت كتمت أو أعلنت
أخفيت أو أظهرت، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بإذ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جبارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لنا لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأنت وفر عظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا رب يا رب يا ربي يا رب يا يا رب يا رب يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي، يا من بيدي ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من علي موفلي، يا من إلي شكوت أحوالي. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا رب يا رب. قوّ على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين
وأصرع إليك في البارزين واشتاك إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بالسوء فارد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وأطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك ليجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقل لي أثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع رضا يا سريع رضا سري برو يا سريع خدای جلدی چرزی گسان پروردگار بحق فاطمة الزهراء سلام الله علیها خداوندا بحق دعای کمیل سالن تمام غنهن کر گزران پروردگارا سالن مرحومین نهجن غنهن کر گزران پروردگارا خداوندا یاز مادر گرامی دنیا چدرام سو خداوندا تمن کر جنت الفردوس عطا یاز ونکسن با حیات خداوندا پروردگارا تم توق صحیح و سلامت پروردگارا خداوندا سنن مالن ماجنن گنهن کر گزران خداوندا بحق فاطمة الزهراء خداوندا ایمن اولادی تمن کر اولاد صالحاتا از دی پنن اولادن صحیح تربیت کرنک توفیق کرتا تمام نیک حاجات کر روا یا سریع رضا یا سریع رضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره ایس خدایم سناو چه دوا ذکر شفا پروردگار مد نظر چی بیمار من کسن هسپتال اسمز بیمار خداوندا تیم بیمار یمن پنون دو چکان بویت یت مجلس مز کا بیمار غران مز بیمار پروردگار
كان مريجين سونكن يمسن زبار غاز مزيز غزوي خداوندا زانان چون اشین دگان دعا کرد مگر پروردگار گناهگار چه خداوندا همیشه آسان چنین زبارگاه مزن چنین وقت پڑھن پاکن پروردگار چون ناو چه دوا ذکر جو شفا یک شب اسمز تمام بیمارن بخش شفا پروردگار سنن تمام روحنی جسمنی دادن بخش شفا یا من اسمه دواء وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رسم للرجاء وسلاحه البكاء يا سابق النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وفل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا صل على محمد وآل محمد رحم يا مقلب القلوب ثبتهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم